فلفل أسود وهيل وكاري، زنجبيل وبابريكا حارة، معلقة صغيرة من كل إشي، ربع كوب من الزيت النباتي، وحبة ليمون تكون هيك كبيرة نعصرها ونضيف عصير الليمون، بعدين معلقة كبيرة من الثوم المهروسة، وأكيد معلقة كبيرة من دبس الرمان، بعدين معلقتين كبار من اللبن الزبادي، ومعلقة من رب البندورة. وبس هيك تتبيلتنا صارت جاهزة. آخر إشي بضيف عليها بس معلقة صغيرة من الملح، طبعا الملح حسب الكمية. صدور الدجاج قطعتهم لمكعبات، وأكيد نظفتهم بالخل والليمون وغسلتهم كثير منيح، وبنزلهم مباشرة بالتتبيلة وعلى الثلاجة 4 ساعات أو ليلة كاملة. أما الأعواد الخشبية نقعتهم بالمي مدة ساعتين، بعدين بشيلهم من المي هيك عنا جاهزين. بدخلهم على الفرن درجة حرارة 200، أول نص ساعة من تحت، بعدين بطلعهم على الشواية من فوق لحتى يكملوا استواء يتحمروا معاي. وهيك عنا أحلى أكلة صارت جاهزة، بسيطة وطعمها رهيب.